ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. وصفتنا النهارده زي ما انتوا شايفين كده، هنعمل مع بعضينا الفطير الجميل اللي انتوا شايفينه هنعمل فطيرتين حلوين بنص كيلو دقيق بس. يعني بنص كيلو دقيق حطينا عليهم معلقه كبيره من السكر مع نص معلقه صغيره من الملح، قلبتهم كويس جدا. هبدأ انزل بالميه تدريجيا. كميه الميه اللي انا استخدمتها قد ايه؟ لو انت هتعملي نص كيلو دقيق هتستخدمي 600 جرام من المية، يعني ازيد من كمية الدقيق ب100 جرام. يبقى الكيلو 1200 جرام مية. تمام كده يبقى انا هنا استخدمت نص كيلو دقيق، عليهم معلقة كبيرة من السكر، عليهم نص معلقة صغيرة من الملح. بدأت انزل بالمية تدريجيا. اهم حاجة مرحلة العجن بعجنها كويس جدا لغاية ما المسها ما يبقى ناعم زي ما انتوا شايفين كده مش ان انت تلم الدقيق وخلاص، لا، تعجنيها كويس جدا عشان تاخدي عجينة فطير ملمسها ناعم وحلو وما تتقطعش منك. وعجينة الفطير ولا بتبقى طرية قوي ولا يابسة قوي. بعد ما عجنتها بحط لمسة زبدة كده من على الوش واسيبها ترتاح حوالي نص ساعة. كل ما ترتاح كل ما يبقى افضل. انا هنا مستخدمه زبده فيرن. لو انت حابه تستخدمي سمنه مفيش اي مشكله، سمنه على زيت برضو مفيش اي مشكله، المتاح عندك استخدميه. بس يفضل في الفطير ان انت ما تكتريش زيت، او يستحسن ما تحطيش زيت خالص، عشان كتر ما يعني ما بتكتري الزيت بينشف منك. لكن الزبده بتخليه طري ومورق وبتخلي الفطير طعمه حلو قوي. على حسب جودة الزبدة معاكي او السمنة، على حسب طعم الفطير. كل ما بتبقى الزبدة طعمها حلو او السمنة طعمها حلو، كل ما بتخلي معاكي الفطير تحفة. هنا النص كيلو هنا هعملهم كام كورة؟ هعملهم 16 كورة، عشان كل فطيرة هعملها 8 كور. خليكم معايا واحدة واحدة، الطريقة دي سهلة وبسيطة وحلوة قوي. لو انت اول مرة تعملي فطير صدقيني مش هتندمي، يعني لو انت اول مرة تعملي الفطير هيطلع معاكي تحفة. بعد ما اتكورتهم زي ما انتوا شايفين كده بحطهم بقى على صينية، واحط برضو شوية زبدة من على الوش كده او السمنة اللي انت بتستخدميها، واسيبها بقى ترتاح حوالي ربع ساعة. لما تسيبيها ترتاح يبقى افضل. حابة تشتغلي فيها على طول مفيش اي مشكلة. انا هنا كنت مستعجلة فاشتغلت فيها على طول. يعني في المرحلة دي مش شرط ان انت تسيبيه يريح، اهم حاجة المرحلة اللي بعديها. بفرده كده مش فردة قوي، يعني بفرده كأنك بتفردي قرصة كده هفرد بقى كل 8 على بعضهم. زي ما قلت لكم النص كيلو دول هعملهم فطيرتين حلوين، فانا كل 8 هعملهم على بعض بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. انا هنا خلصت اول 8 زي ما انتوا شايفين كده بعمل بقى ال8 التانيين. يعني اكبر من القرص حاجة بسيطة كده دي بتخلي الفطير مورق جدا. يعني انت كده عاملة 8 رقات ولسه هتطبقي تاني. خليكي معايا واحدة واحدة وصدقيني هيطلع معاكي الفطير تحفة. بين راق وراق لازم احط سمنة، تمام كده او الزبدة اللي انت بتستخدميها. انا هنا بعد ما عملت ال8 زي ما انتوا شايفين كده، ادي 8 ودي 8، هسيبها بقى في المرحلة دي ترتاح. ليه هسيبها ترتاح؟ لان لو ما سبتهاش ترتاح كل ما هفرد ابص الاقي العجينه بتلم معايا. لكن انا عاوزه العجينه تتفرد وتتفرد حلو قوي كمان. كل ما العجين يتفرد معايا كل ما هيورق ويبقى حلو قوي. هنا بعد ما ريحت بقى حوالي ربع ساعه، حطيت بقى على الصينيه او على الطبليه او على الرخامه ايا كان اللي بتعملي عليها معلقتين زبده كده وبدات ان انا افرد العجين بتاعي. بصوا بيتفرد معايا بكل سهوله. ال8 على بعضيهم، يعني تخيل دول 8 رقات، ولسه هتفردي وهتطبقي، هتفرديها لغايه ما تملى الصينيه زي ما انتوا شايفين كده بتتفرد معايا بكل سهوله، والعجينه طريه وحلوه قوي. قلت لك عجينه الفطير ولا طريه قوي ولا يابسه قوي، اللي هو المظبوط. نص كيلو 600 جرام ميه، امشي على المقدار بعد كده بحط زبده وببدا بقى اطبق الفطير زي ما انتوا شايفين كده بصوا طبقته كذا تطبيقه. بين كل تطبيقه وتطبيقه بحط السمنه بتاعتي. كده خلصت اول فطيره وحطيتها في الصينيه. نيجي بقى للفطيره التانية، هعملها بنفس الفطيره الاولانيه، زي ما عملت الاولانيه هعمل التانية. بصوا بسم الله ما شاء الله بيتفرد معايا بسهوله جدا. وزي ما قلت لكم الزبده هي اللي بتحلي طعم الفطير بتاعك. ويفضل ان انت ما تستخدميش زيت كتير، عشان الزيت
بيخليه ينشف منك، يعني بتيجي تاكليه بتبص تلاقيه مقرمش كده. لكن انت عاوزه فطير طري كده هوك من جوه ويعني ايه وناشف كده من بره، حاجه بسيطه كده بيبقى عامل زي البغيشه. فطير فلاحي بجد، تعملي الطريقه دي. الطريقه دي حلوه قوي وسهله لو انت اول مره تعمليها. كده انا خلصت الفطيرتين، سبتهم يرتاحوا بقى وابدا افرد فيها. لو انا بدات ان انا افرد في الفطير والاقيه بيلم معايا، لا ما تفرديش، سيبيه كده، يبقى هو محتاج ان هو العجين بتاعي يريح. نيجي بقى لمرحله الفرد. ممكن الفطيره دي تفرديها ايه وتخليها في صينيه كبيره، بس هيطلع معاكي رقيق جدا ومش هينتفخ في الفرن، وهيبقى ايه ناشف كده اهو. الفطيره لازم يعني تبططيها كده اهو وسط كده اهو، يعني السمك يبقى اللي هو الوسط، لا رقيق قوي ولا تخين قوي. بصوا بسم الله ما شاء الله دخل الفرن، بصوا طالع عامل ازاي. على بنسويه على درجة حرارة ايه، درجة حرارة عالية. الفطير على درجة حرارة عالية، ما بيستويش ابدا على درجة حرارة واطية. لو سويتيه على درجة حرارة واطية هيصمد منك وهينشف. اول لما بيطلع بقى معلقة قشطة او معلقة سمنة بلدي كده هوك وعلى وشه، كلي احلى فطير. بصوا بسم الله ما شاء الله الفطير طالع تحفة، ولا تشتريه من بره ولا اي حاجة خالص. كفاية ان انتي يعني عاملاه في البيت وضامنه نظافته وجودته. بصوا انا بحاول ان انا اقلبها لكم عشان تشوفوا سويها، لكن هي سخنه جدا، واكيد انتوا شايفين البخار عامل ازاي. بصوا بسم الله ما شاء الله. هقطع لكم برضو حته واوريكم التوريقه بتاعته. بصوا بسم الله ما شاء الله، بس هو عشان سخن والزبده فيه باينه وحلو قوي، يعني بحته جبنه كده هو بشويه عسل هتاكلي احلى فطير. اهم حاجه في الفطير سويه، سويتيه حلو هتاخدي احلى فطير، سويتيه وحش هتقولي ده الفطير طالع وحش. لا، الفطير يا جماعة عاوز نار عالية، علي النار من تحت وتحطي الفطير في فرن سخن. دي كده بتكون وصفتي